بيتر ميروي الحمام العراب كمال خيام. اخوان هاي طيره 2017 ان شاء الله، طيره جميلة. اخوان مثل ما قلنا هاي الطيور اجت خصيصا لابو احمد، هو سافر هولندا وراح للبيتر اخذ هاي الطيرة. هاي الطيرة اخذ جل full ام واب. هاي جل اكثر ولدنا يعرفوها من المشاهير الحمام البيتر. هي هم تشبه اختها هواية حتى بثوبها. طيرة فوق الوسط راهية ان شاء الله، حلوة لطيفة الطيرة. وهاي الشهادة مالتها، هاي شهادتها اخت جل full ام واب، sister جل. جل اللي هي هاي جل. طبعا هاي الطيرة اعتقد نزلت المزاد وانباعت ب 15,000 حسب معلومات اللي عندي، 15,000 يورو ما يقارب الدفترين انباعت جل. ان شاء الله طيرة لطيفة full.